اخرى، وغادي نرحبوا بضيفنا الكريم الاستاذ والباحث كريم العابد العلوي المختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه. صباح الخير والسلام عليكم استاذ. ساعة الله نهاركم مبارك. لاباس عليك؟ واش الحمد لله الله يحفظكم. الاضافه اللي ضاف لنا الاستاذ والباحث كريم العابد العلوي ضافها لنا ولكن ما سمعتوهاش نتوما وهو خارج في الباب، هو قال لي هذيك الزيت الا تقلعت كتنتج مواد بحال النيلون وهما اللي تيأثروا على الاحشاء ديالنا عموما يعني. نعم هذه اضافه اخرى مشكور عليها استاذ الباحث كريم العابد العلوي. ونيت غادي نتكلموا اليوم حنا على المصارن والالتهابات ديالهم، الامعاء عموما والالتهابات اللي كيوقعوا فيهم، يعني من غير الالتهابات اللي هي خطيره والامراض اللي كتكون يعني مشخصه وكبيره، كاين الالتهابات اللي كتكون بسيطه واللي كتكون يعني عند اغلبيه الناس، يعني بحال الا قلتي كيتعايشوا معها، كل مره تيضروا المصارن، كل مره تياكل شي حاجه كيضروه المصارن. يعني واش الماكله هي اللي تضرنا اللي تناكلوا حنا، ما خصوصا ملي كتكون قطنيات فكضرنا في مصران كبير او لا حتى في مصارن صغار، او لا اصلا راه عندنا المرض وبحال قلتي مخبي. هادشي اللي غادي نعرفوا معك، وغنشوفوا كذلك بعض الوصفات اللي يمكن انها تساعدنا في التعامل مع هذه الالتهابات ديال الامعاء، سواء يعني الامعاء عموما كبيره او صغيره. يمكن لكم تواصلوا معنا انتم في هذا الموضوع ولا في مواضيع اخرى، ومن الأحسن في هذا الموضوع على 05 22 36 10 36 أو 05 22 36 05 36. يمكن لكم كذلك أنكم تواصلوا معنا من خلال SMS على رقم 556 6 ديال الدراهم TTC باش طرحوا السؤال ديالكم على الأستاذ والباحث كريم العابد العلوي مختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعية. قبل ما نبداو في الموضوع ديالنا اليوم كالعادة حنا كنشوفوا واش كاين شي بشائر أخرى، شي وصفات جديدة أخرى طبيعية دارت نجاح معك أستاذ. نعم بسم الله الرحمن الرحيم. بنيتها عندها 7 سنوات، دارت عملية جراحية هذه 3 سنوات مضت، ووقع لها مشكل ديال في الودن، تعفنات والسمع ضعف لها بزاف، رغم داروا ذاك البيه. والغريب هو انه التدوش ما تقدرش تدخل الدوش نظرا للمشكل تاع الودن اللي متقوبه ومتعفنه. فتبعت معنا حوالي 3 أشهر، وملي مشات دار كونترول عند الطبيب قال الحمد لله الودن 100% صحيحه، كانك ما عمرك ما درتي العمليه، بمعنى الاخطاء ديال العمليه اللي وقعت لهاد البنيته هذه وسببت لها مشاكل في الودن، الحمد لله صحناها بفضل الله تعالى الكريم بهذا الاسلوب الجميل اللي هو صراحه كان متميز. الغريب الاغرب من ذلك قال لها السمع ديال البنيته ولا احسن من امها وحسن من الطبيب. هذه البشاره انه كثير من امراض الاذن وكثير من الامراض ديال التعفنات الحمد لله تتعالج، حتى الاخطاء في العمليات الجراحيه يمكننا نصحوها بهذا الاسلوب هذا اللي عطى نتيجه متميزه. والاغرب من ذلك حتى اللي فقد السمع كثير منهم الحمد لله لقاو السمع ديالهم، وهذه البنيته تحسن لها السمع بشكل كبير، وهذه بشاره من البشائر الكبيره اللي لابد ان شاء الله تكون ان روبير، تكون نقطه علامه واماره باش نعرفوا راسنا على انه السمع حتى الانسان اللي فقده يمكن له يرجع، حتى الانسان اللي ضاع له السمع يمكن له يرجع، حتى الانسان اللي ما عرفش يتعامل مع السمع ديالو يقدر يصحو ويحسن منه باذن الله. ومبروك لهاد البنيته، مبروك لكل الوليدات اللي عندهم مشكل في السمع وممكن يتصحح بدون مشاكل بالطريقه الطبيعيه. طيب والموضوع ديالنا غنمشيو له مباشره هو التهاب الامعاء، واللي يقدر كذلك يسبب هذا الالتهاب حتى المعده، المصران الكبير كذلك او القولون، ربما بسبب تناول يعني بعض المشروبات، بعض الاطعمه، بعض الفيروسات، بعض البكتيريات. على اي حنا غادي نشوفوا الانواع كذلك فيه راه كثيره، يعني كيقدر يوصل، يعني كيقدر يبدا غير بوجع صغير مثلا وكيقدر يفوتنا، يقدر كذلك يوصل حتى ربما التسمم، يقدر كاع يمشيو حتى للسبيطار احيانا. وكاين اللي فيه هاد الالتهابات يعني مزمنه، مره تتنوض عليه، وتيقول لك يعني واخا كنمشي عند طبيب مثلا، واخا كلشي تناخذ التريتمون ديالي، ولكن بطبيعه الحال هما كيرجعوا لنفس النظام الغذائي، فترجع ليه نفس الحاله او نفس المشاكل. فانتوما يعني عالجتوا يعني ربما حالات في مئات الحالات الصدد بحال هكذا اللي نجحوا بالتنوع ديالها. نعم، بالكرون، بالار سي اش، بين المشكل ديال الجلوتين، الحمد لله هادو كلهم تعالجوا.
تفضل استاذه. طيب الاسباب هي بطبيعه الحال مختلفه، والنظام الغذائي اساسي فيها بطبيعه الحال. بين اهم الاسباب انتم في الطرق ديال العلاج كيفاش كتخدموا؟ واش يعني اختلاف الحالات كيخلي العلاج كذلك يختلف، او هي طريقه واحده في التعامل مع التهاب الامعاء؟ نعم، اذا كيف لاحظتوا انه كثير من هذه الحالات ديال الالتهابات ديال المصارن اللي كاينين الناس عندهم مصرن مجروح، من مجروح، كاين اللي مجروح في واحد المسافه ديال 5 سنتيمتر، كاين اللي تيوصل حتى ل 70 سنتيمتر ديال الجرح، تقرحات جروح والدم تيسيل. هذا نوع اللي هو حنا تيتسمى طبيا لا ريكتوكوليت ايموراجيك، لا ار سي اش. كاين الكرون اللي تيبدا من المصران الصغير في الاخر ديالو، وتيبدا داك الالتهابات، وكاين اللي تيتشبه له بالسل، وحتى السل تيسبب هذا النوع من المشاكل. فكاين الكرون من جهه وكاين السل من جهه ثانيه. كاين مشاكل اخرى، هو المشاكل ديال الجلوتين اللي تيدير مشاكل وتيسبب اسهالات كثيره. وكاين انواع اخرى كثيره، مثلا نقدروا نتكلموا على سرطانات الامعاء، والا لي بوليب، التلالات اللي تيكون في المصران. وكثير من هذه الحالات اللي كثير من الاطباء تيلجؤوا للعمليات الجراحيه، حنا ضد العمليه الجراحيه، بدليل انه كثير من هذه الحالات برا بدون عمليه جراحيه، نتكلم على المئات. وتبارك الله تعالى انه نحكي لكم مثلا من الحالات اللي جاتنا من ايطاليا، سيده تبعت من خلال هذه الاذاعه المباركه، واستطاعت انها تغلب على الكرون اللي هو التهاب المصران الصغير ومصران الكبير، تغلبت عليه خلال 6 شهور، وطلع مصران جديد بشهاده الطبيب في ايطاليا، ولقات راسها على انه الحمد لله تغلبت. هذه من الوصفات الجميله المتميزه اللي لا بد اننا ننتبه لها، هو ذاك زيت الزيتون ملي تنعصروا ذاك الماء اللي هو المرجان، ذاك تيكون ماء اسود فيه بزاف ديال الفينولات. ومن الخاصيات ديالو اللي لا بد ننتبه له هو انه ضد التعفن بواحد الشكل خارق، وتيجمع الجروح، فهو سيكاتريزون. وغادي تلاحظوا انه هاد المشاكل هذه ديال القروح اللي كاينه في المصران في الاخ سي اش، او تتكون التهابات حاده مثلا في الكرون، او تتكون مجموعه ديال الالتهابات في المصران لدرجه تيكونوا دي فوا دي زوكلوزيون تيتغلقوا. عندنا هاد المشاكل هذه اللي هما 3 حتى 5، لقينا راسنا على ان يمكننا نعاودوا نبنيو مصران جديد بفضل الله. نعم، غادي ناخذ اول اتصال معنا قبل ما غادي نوقفوا مع فاصل. معنا جميله، السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا بك جميله. شكرا اختي على هذا البرنامج. اختي انا عندي واحد المشكل، كان عندي واحد الالم على مستوى السره ديالي، وهذا الشيء عندي بيريوديك، يعني على حساب لو سيكل ديالي. يعني بارفوا في ديك لا بيريود ديال لوفولاسيون كنحس بكرشي ومسارني، كنحس بهم مرض وبحال هزه شي حجره ثقيله. هذا الشيء ما كانش عندي من قبل. اش عندك من عام بنتي؟ عندي 35. تبارك الله عليك. تنصحك في هذه الحالات 2 الحوايج اساسيين. غلي 3 الكيسان د الماء حتى ل4 وشربهم واخا، وغادي دير قويب ديال الثومه وترتاح نص ساعه حتى ساعه الا ربع. الى هذه المساله مازال، عاود نفس العمليه، 3 كيسان د الماء مغلي حتى ل4 شربهم، وقويلب ديال الثومه تقدر تعاودهم 3 المرات، تكون نص ساعه ساعه الا ربع، وان شاء الله المشكل ما غاديش يبقى. هذا واحد، ولكن هادشي خصنا نعرفوا علاش، حتى اذا عرف السبب بطول العجب. ناخذوا فاطمه على الخط، وطبعا يمكن لكم سمعتوا لنا الاسئله ديالكم، ما حلفكمش الحظ باش تواصلوا معنا عبر الهاتف، سمعتوها من خلال الاس ام اس على 5566 ديال الدرهم 30، نقراوها ان شاء الله من بعد الاتصال ديال فاطمه. فاطمه السلام عليكم. وعليكم السلام اختي. مرحبا، اهلا وسهلا. بغيت نسولك الله يبارك فيك، وانت وهذاك الدكتور الزوج ديالي كيعاني من مده طويله بالبواسير. دائما البواسير والسهال. وكاينه فتره اللي كيأثروا عليه، ما خلافين ندوز. اش عنده من عام الزوج ديالك؟ عنده 34. تبارك الله ما شاء الله. شوف، ديما في البواسير قيد هاد الوصفه مهمه بزاف. غادي تطحن المعدنوس خضر، وغادي ديروا مع 2 تومات مسلوقين، عجنهم وديروهم مباشره فوق البواسر. هذه مهمه
احسن الدهنات اللي ممكن نديرو. في حالة ما عندكش المعدنوس في الدار، الله يكون في العون، والثومه ما عندكش، غادي دير شويه ديال الزعتر، طحن شويه ديال الزعتر وديرو مباشره فوق البواسر بوحدو يابس او مع شويه ديال العسل 5 6 المرات حتى 7 المرات في النهار. وباش غادي تغسل البواسر قبل ما دير هاد الدهنات هادو، غتغسلهم اما غتغلي شويه د الماء دير فيه البصله، او تغلي شويه د الماء دير فيه الشيح والزعتر، واما دير المرجان مباشره. انت لاحظتي المرجان غادي تدهن به، او مغلى الزعتر او مغلى الشيح، عاد دير الدهنات اللي عطيتك، اما معدنوس خضر مطحون مع الثوم مسلوق دهنه 5 حتى 7 المرات، واما غادي دير الزعتر مطحون او الشيح مطحون مع شويه العسل 5 حتى 7 المرات. ان شاء الله قل من 3 قل من نهار، قل من 24 ساعه الناس الحمد لله خرجوا من المشكل. الا كانت المشكل عنده صعيب غنمشيو معاه حتى 3 الاسابيع. 1 2 لابد انه ياخذ الماء مغلي 3 كيسان كبارين مع داك 10 د النهار، 3 كيسان كبار مع 4 د العشيه، 3 كيسان كبار مع 8 د الليل، و3 كيسان كبار قبل ما ينعس، ولكن نباتي 100%. حسوات الشعير مع الثومه وزيت العود، ويطيبها بالزعتر واليازير مزيان، ويحاول يحيد الماكله كامله واحد 3 الاسابيع حتى المصر ما يبقاوش يضروه وما يبقاش الاسهال ان شاء الله. وعطينا خبر. طيب حنا كنعرفوا البواسير كتكون عباره على الحمات، يعني كيكونوا خارجين، ربما مثلا داك الالم او داك النفخ ما غيبقاش في غضون 24 ساعه، ولكن دوك الحمات واش كيرجعوا استاذ؟ هما عندهم علاقه مع هو التهابات، عندهم علاقه مع العروق ديال الدم تيتنفخوا. حنا كل ما استعملنا لهم الثوم مسلوق واخا ومعدنوس واستعملنا مواد ضد الالتهاب تيرجعوا مع الوقت. لا في البلاصه كاين اللي في الساعه الاولى رجعوا له الثوم مسلوق تيرجعهم، حيت هما تيكونوا يعني تصور انت انسان سنين يعني كتكون مده هو عنده الحمات خارجين، تيرجعوا يعني التجربه تيرجعوا. ثانيا انه تيكون العروق اللي تيكون العروق مع الاسهال بزاف او مع الكونستيباسيون بزاف تيخرجوا، فحنا مع طريقه الاسلوب تيرجعوا. وفي حالة ما استعصى الامر تنضربوهم بالنحل 2-3 نحلات مره في الاسبوع تيرجعوا. غير اللي لابد نذكروا شكون اللي تيشعلهم وتيخليهم ملتهبين، المواد الحيوانيه والبهارات. فاحنا ملي تناخذوا بالعكس ناخذوا المواد بحال الزعتر، الزعتر هو ضد الاحماض، الشيح ضد الاحماض، هادو كلهم ضد الاحماض، سي دي برودوي بازيك تيعاونوا بالخصوص انهم ضد الالتهابات، فان شاء الله تكون نتائج كبيره. طيب مستمع كتقول عندي الابن ديالي عنده 5 سنوات ومشكل ديال الكرون، شنو باش نصحوا؟ الكرون في هذا السن صعيب الحال، يعني انه يعني اش تياكل، فهنا تتلاحظ انه المصران الصغير ملتهب واخا، وتتلقاه حتى المصران الكبير اللي ملصق معاه حتى هو تيلتهب. فاول شيء اللي ننصح به هو تحيد المواد الحيوانيه كامله، وغادي ياخذ العسل، ندير نص كاس مثلا 100 غرام ديال الماء مغلي، تنديروا فيه شويه ديال الزعتر، واحد 4 معالق صغيره، وتنصفيه، تنديروا فيه العسل. نعطيك مثلا ناخذوا العسل ديال السدره نديروا فيه 30 غرام ديال الغذاء الملكات معلقه كبيره، وغنديروا فيه حبوب اللقاح معلقه صغيره. كل ساعه ونص عنده هاد الشوربه. هاد الشوربه هذه عطيتها لبنيتها عندها 16 عام عايشه في اوروبا، دوزات العام وجات عندي كونترول تبارك الله عليها، قالت لها الطبيبه ثلث ديال المصران بدا تيبني جديد، يعني بديتي تربح اكثر من 33% ديال المصران، يعني المشكل الكرون بدا تيخف. وهما البديل عندهم شكون هما في اوروبا وفي العالم ديال الجراحه، انهم تيعرفوا غير يقطعوا، ممكن يقطعوا لك 1 متر وزياده. وحنا الحمد لله بهذا الاسلوب تنعاودوا نبنيو مصران جديد، وهذا فضل الله الكريم. وان شاء الله نحاولوا نمشيو في هذا الاتجاه حتى ان شاء الله نخفوا على الناس هذا النوع من المعاناه. ان شاء الله غنرجعوا ناخذوا اتصال ديال حبيبه. السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا بك حبيبه. الحمد لله الله يبارك فيك. مرحبا الحمد لله. عندي مشكل ديال الفارن، عندي لي غاز في الفارن، وبغيت نقول للدكتور عندي مشكل ديال الحنيشات. حنيشات باش عرفتيهم؟ كيكونوا في المخرج ديالي كنشوفهم، وعاد عندي ضعف، ضعيفة بزاف، عندي تصور عينتي.
الوغ ركز معايا مزيان. غادي تعقلوا على المواد اللي مزيانين في الحناش في الحناش تيكونوا في المصارن. الشيح مهم بزاف، فاللي عنده الكبده يبعد منه واخا. كذلك لقينا انه خزو داك الخضر ديالو الداخلاني، اذا حنا تنعصروا خزو كامل واخا وتنعصروا مع شويه ديال حبه ديال الثومه شويه ديال المعدنوس، وتنعطيو 3 حتى 5 مرات في النهار قبل الماكله بالطبع. الناس لاحوا الدود في اقل من اسبوع. كذلك كاين المرجان، هذا المرجان اما تيشربوه واما تيديروا حقنه من اللور، ما شاء الله تيلوح داك حديقه الحيوان ديال الحناش اللي تتكون في المصارن. ولقينا كذلك انه مواد كثيره اللي عطات نتيجه بحال البصله مثلا مع الماء والعسل. الناس لاحوا الدود. نحكي لكم سيده اللي عندها اكثر من 40 سنه وتتعاني معاناه كبيره مع المصران والمعده، وتبارك الله مي تبعت المرجان معلقه كبيره في كاس كبير الماء مع العسل وتبعتها لمده 4 إلى 5 أسابيع. سبحان العظيم. اللقيح اللي لاحت من معدتها غريب، تقيات مزيان، والدود اللي لاحت من مصارنا غريب جدا. وهنا تتحس انه هذه مواد اللي ميسره ولا بد خصنا انها تكون عندنا موجوده. اذا فاذا غادي دير حقنه تاع المرجان مع شويه المعدنوس والثومه، دير حبه ديال الثومه، غادير كاس كبير تاع المرجان 200 غرام، غادي دير فيه حبه ديال الثومه تحكها، ودير المرجان جوج، ودير معلقه كبيره ديال المعدنوس، وديرها حقنه 3 4 مرات في النهار. وتحاول تاخذ لك كاس كبير ديال الماء مغلي، دير فيه نص معلقه صغيره ديال الشيح والزعتر ومعلقه ديال العسل ونقطه ديال زيت السانوج، وديرها 5 حتى 6 المرات ونباتي 100%. ان شاء الله 3 أسابيع الى 5 أسابيع باذن الله نتخلصوا من هذا الدود. تاع الوليدات نفس الشيء، غير غتكون مقادير اقل، وهكذا ان شاء الله نتغلبوا على المشاكل بطريقه طبيعيه بدون معاناه. ان شاء الله. ناخذ ناديه. السلام عليكم. الو، صباح النور. صباح الخير. اختي بغيت نسول الدكتور الا كان ممكن. مرحبا تفضل. هذه عامين تقريبا درت 1 2 عمليات. خير ان شاء الله ما يكون باس. ربي يخليك. حيدت المراره وواحد فيستو، ودابا ولات كتجيني بحال الوجع مره الا كليت شي حاجه هكا والوجع بحال. هذا الوقت هذه باش درتي العمليه على المراره؟ هذه عامين تقريبا. قوة بالله. وديك فيستو كنت درت واحد العمليه عليها. فيستول؟ الا كان لا، واش الجرحه في المخرج ولا دماله؟ لا، جرحه. اذا فيسور انال. وخفت دابا الا كانت شي حمل ولا شي حاجه، واش يمكن لا تولي لي عاوتاني الا كنت ولد طبيعي ولا هذا، واش ترجع لي ديك الجرحه اللي كانت؟ لا، هي تقدر ترجع الا بقيتي في نفس الاخطاء. الدجاج الرومي وهذه مقليه وهذه مشويه وهذه طايره وهذه هابطه. حاول تحيد الحيواني 100% الا السمك. في الحالات ديالك انت وفي الجرحه حاول تعطيها. انا شوف قيد واحد الوصفه مهمه فهاد لا فيسيور. عطي الناس نجحوا الحمد لله. غدير العسل ديال الزكوم 100 غرام، غدير لها 15 غرام ديال حبوب اللقاح و20 غرام ديال لا جولي غويال. خلطهم مزيان 7 المرات، دهن داك لا فيسيور مزيان. ولكن قبل ما تدهنها بالمرجان، ياك تغسلها بالمرجان مزيان 2 3 المرات، عاد دير العسل 7 مرات في النهار. وغدير لي الحوت والخضره ما طيباش، وكثر لي من المعدنوس 200 غرام في النهار مزيان. وحاول ان شاء الله تتبع لي مده 3 أشهر ان شاء الله ما يكون الا خير. ولكن في حالة ما الجرحه حسيتي بها مازال مفتوحه، ضربها بالنحل في الجناب ديالها مزيان. الفوق والتحت غادي دير 3 حتى 5 النحلات، ديرها 2 مرات في السيمانه، وغادي يبان لك الفرق. وغادي تشوف تبارك الله كيف هذا النوع من الجرح ما تيبقاش. جاني واحد من اوروبا اللي دار عمليه على دماله فيستول، والغريب هو انه تحلات وتعفنات وما تجمعش، وتما اللحم رهيف تبارك الله. 3 شهور جمعنا داك الشيء في امان الله. ملي مشى دار كونترول في باريس قالوا له الحمد لله ما بقاش المشكل كي درتي جمعتيها، بدليل لا فيسيور ان شاء الله اقل من 3 أشهر نتغلبوا عليها وما يكون باس. ومبروك عليك الحمل ان شاء الله. غادي نكتفيو بهذا القدر من الاسئله ديالكم، وغادي نمشيو دابا للرسائل اللي فيها اسئله اخرى. في الموضوع بعدا كاين اس ام اس يقول لك السلام عليكم، انا عندي القبض وكرشي ديما منفوخه حيت عندي مثلا طويل وعندي لانيمي.
الوغ بالنسبه للقبض تكلمنا على تاخذ 100 غرام تاع المرجان تطحنوا مع معلقه صغيره ديال حبوب اللقاح وغادي ديروا حقنه 3 المرات. علاش؟ باش نعاودوا نشطوا المصران ونعاودوا نبنيوه بناء وما يبقاش ناشف هكذا. وداك الانتفاخ كتقول يعني ماشي من ان المصران طويل؟ لا ماشي من الضروري تيكون حتى عندهم مصران قصير بدليل انه تكون غازات وتكون تعفنات وعياءات. ثانيا بدات تاخذ زيت الزيتون على الريق مزيان 3 المعالق كبارين وبدات تاخذ كاس كبير ديال الماء مغلي فيه معلقه العسل الحره ومعلقه ديال الحبوب اللقاح كبيره. خذها مثلا كل ساعتين ابتداء من 7 الصباح غادي دير مع 7 9 12 ما تفطرش ما تاكلش معاهم وفي العشيه مع 4 6 8 10 ما تتعشاش. والغدا خذ طاجين الحوت والخضره بزاف. وكثر لي من المعدنوس جاتني وحده من هولندا اللي كانت تاكل المعدنوس بزاف كان عندها الكرون بدات ينقص الكرون يعني التهابات الامعاء تتنقص والمعدنوس اللي لاكساتيف وتيعاود يبني مصيرنا جداد. وهكذا خصنا نتعلموا ديما المرض نعرفوا المشاكل اللي فيه ونحددوها في الاشكاليات ونشوفوا النباتات اللي تمكن لها تقوم بهذه المهمه ديال العلاج وان شاء الله ما يكون الا خير. ان شاء الله. اسئله مختلفه في مواضيع مختلفه. كتقول السلام عليكم، عندي الوالده ديالي عندها 74 سنه دارت عمليه البوليب مي عندها باقي الالم. اولا لي بوليب هذا خطا فادح، عمليات ما تتحلش المشكل فترجعوا لي بوليب مره اخرى. ثانيا انه لاحظنا ان المرجان فمثلا سيده غادي يحيدوا لها 120 تاع المصرى الكبير والغريب في الامر عامر بوليب وتلالات تبعت 3 شهور مشاو لي بوليب. بمعنى الا تبعنا نباتي 100% ودرنا المرجان في الماكله ديالنا نتعلموا ناخذوا 100 غرام في النهار نطحنوا مع شويه ديال الثوم والمعدنوس ونزيدوا في الاكل ونباتي 100% مع انحلات الحمد لله لي بوليب ما تيبقاوش. فحاولوا تستعملوا هذا الاسلوب غادي يكون افضل. اذا فتنصح السيده اللي عندها لي بوليب كاس كبير ديال الماء مغلي غدير فيه 20 غرام ديال عصير البصله ونقطه ديال زيت السانوج وغدير معلقه كبيره ديال عسل الزكوم 70 غرام ديال الغذاء الملكي في الكيلو. هذا غتاخذوا 9 المرات في النهار وتاخذ لك نباتي 100% عصائر فواكه خضار. الحمد لله 3 اشهر باي باي لي بوليب. وحاولوا ما امكن انكم تكونوا ملتزمين حيت كثير الناس يضعفوا امام الاكل ولا بد نضبطوا النفس ديالنا وما يكون الا خير. اما المرجان بدات تزيدوه في الطاجين ديالكم وحاولوا تزيدوا حتى مع الماء والعسل اللي غادي تشربوه وغادي تشوفوا انه تبارك الله المرجان تيعاود يبني مصارن جداد. لذا نقول عيب في هذه البلاد الطيبه عندنا الكرون وعندنا الاخ سي اش. بالعكس الحمد لله عندنا اوناسيز عندنا اساس ديال استقبال السياحه العالميه. فنحاولوا ندخلوا هذه البرامج في التغذيه. حنا غير لا ريستوراسيون تتبدل او تنضيفوا اشياء الى لا ريستوراسيون مع التوجيه وما يمكنش ما يكونش عندنا خبراء في التغذيه تبارك الله. عندنا مؤسسات الصناعات الاختصاصيين في التغذيه فنحاولوا نحضرهم في هذه المؤسسات السياحيه ونحضرهم في هذه المؤسسات التعليميه باش يكون هذا الخير منتشر في الرحمه. نعم. سؤال اخر دائما عبر الاس ام اس كيقول السلام عليكم، الزوج ديالي عنده حكه في المخرج ديالو القشره ومشى عند الطبيب قال له الشامبينيون. الشامبينيون واحد الماده عندنا في الدار مهمه في لي شامبينيون القرفه ان فونشيزيد واعر. اذا عطيته للنساء اللي كان عندهم حكه في الجهاز التناسلي تندير الثوم مسلوق 7 الحبات معدنوس 200 غرام تنغسلوه تنطحنوه في المهراز وتنخلطوه مع نص معلقه صغيره د القرفه وتنخلطوه وتنديروا مباشره على المكان اللي فيه الالتهاب. النساء لكن الجهاز التناسلي عنده فيه واما الرجال او النساء تيكون عندهم في المخرج تنديروا هذا البخا ولكن تنغسلوا بالمرجان قبل 3 المرات في النهار. نورمالمون موان دو 3 سيمين ما تيبقاش المشكل. نعم. سؤال اخر تيقول لك السلام عليكم الله يخليك، بغيت نسول الاستاذ انا كضرني كرشي عندي شي بلاصه كتزدح ليا وكنتعصب كيجيني القنط وملي كندوز عند الطبيب تيقول لي عندك بومزوي اللي سبق تكلمنا عليه ولكن ملي كنشرب الدواء يعني ما تيدير لي حتى شي حاجه. هو الدواء ما يدير لك والو. قلنا قرص النحل. كلام صحيح. الدواء ما يدير لك والو حيت مشكل عصبي ومشكل عصبي ماشي اكتئاب. يعطيكم ضد الاكتئاب هذا هو الخطا. اذا حنا تكون متى نعالجوا على مرض سنمشيو للمرض مباشره. فلقينا على ساعه النحل ارقى ما كاين. تصوروا طبيبه
الله يحفظها جات عندنا العياده وبدات دير لها ساعات النحل، كان عندها اكتئاب نظرا تراكمات مشاكل الحياه. اقل من 3 أسابيع قالت لي سي العالي بديت ندخل للدار مرتاحه، باي باي الاكتئاب. اذا لا ساعات محوريه في علاج الاكتئاب، وانت يمكن نخلصوا 90% ديال الناس اللي تعيشوا الاكتئاب عن طريق هذا الاسلوب ديال لا ساعات. ثلاثه الانحلات في المكان اللي تنحسوا فيه الزدح، اما العمود الفقري عند كثير ديال الناس، واما جهه السره. وغادي تلاحظوا انكم مع التغذيه النباتيه 100% ممكن شويه السمك الا كانت الجسم ضعيف يمكن نتغلب على الاكتئاب اقل من بين 3 الاسابيع حتى 3 اشهر، والله يخفف على الجميع. سؤال اخر تيقول صفاء من وجدة كتقول بغيت نسول، عندي مسمار الكيف اكثر من 4 سنين هذه ما خليت ما درت ليه والو، شنو عطوني شي وصفه فيدوني الله يجازيكم بخير. 3 المواد مهمه في مسمار الكيف، والناس كثير داروا عمليات وحفروا لهم ذاك المكان. والغريب كان اللي عنده السكري وجات تعفن المكان، حيدوا له رجلهم او حيدوا لهم ذاك العضو اللي كان داروا له العمليه. عقلوا على وصفه متميزه، تندوروا النحل على المسمار الكيف 3 نحيلات حتى 5 2 مرات في الاسبوع، وتندهنوه بالمرجان يوميا 5 المرات في النهار، وتنعمروه بالعسل 3 مرات في النهار. 3 شهور باي باي مسمار الكيف. كاين اللي 3 الاسابيع مشى، والغريب في الامر ذاك المسمار تيطلع وتيخرج، وذاك المكان اللي كان فيه المسمار محفر اللي تحفر، المكان ديال المسمار الكيف اللي بقات محفره حتى هي تنعالجوها وتيطلع الجلد كانه ما عمره ما كان محفر، ما عمره ما كان فيه والو. بمعنى انه الطريقه هذه دوليه عالميه عامه، اكثر من 90% ديال الامراض الجلديه اللي تيعانيوا من الحفره من الكزيمه ومن التعفنات. اذا تندوروا بالنحل على المكان 3 نحلات حتى 5، وتنستعملوا المرجان 3 5 المرات حتى 7 المرات، تندهنوا المكان وتنعمروا بالعسل 3 حتى 5 المرات. عسل اي عسل عندكم ما عنديش مشكل، لانه في هذه الحالات دي امور بسيطه اللي ان شاء الله ما عمرها ما تبقى معقده. وبغينا ان شاء الله تعالى المغربي يتعرف بهذه الوصفات الابداعيه.